ناقش كفوفه في الحنة والكف خطب يولعنا كشف على اليد وذوبنا ناقش كفوفه في الحنة جمالها حلو يغمرنا وزبال رمشها يسحرنا حوري من الحر تملكنا ناقش كفوفه في الحنة نظرة عيونه تطعني وارسل سهامه ويصوبني نسيني الزين وان كنا نقش كفوفه في الحنة ملاك او من بنات الحور او انت يا هيلي يا الدكتور او جنية تريد تجننا نقش كفوفه في الحنة في وسط صنعاء انا شفته وقلت اشياء قمر تشته قالت عيونك تدعبنا نقش كفوفه في الحنة سوق الذهب ذي تلاقينا سلم علي في اليومنا من حضرته قام يسألنا نقش كفوفه في الحنة فقلت له وش تبى مني قول الصراحة وكلمني أساعدك أو تساعدنا نقش كفوفه في الحنة جواب وقال انت مزوج في كلمة اللي وانا محرج فقلت يالله تخارجنا نقش كفوفه في الحنة فقلت له مزوج بثنتين يا غرة العين والجفنين ايش الطلب قولي سمعنا نقش كفوفه في الحنة قالت لو اشكي لك الاسباب ما فاد وانت معك احباب لو قلت لك خاف تكسفنا نقش كفوفه في الحنة فقلت انت صح قمري زعلان عليك يا قاري ذي قد معي بس يكفانا نقش كفوفه في الحنة يا زيني يا حلوي يا اخجم صولي حالك وانت ملثم اشوف اذا انت عجبنا نقش كفوفه في الحنة قالت والطيب اخلاقي ووجهي الشمس واشراقي مورد الخد والجفنة نقش كفوفه في الحنة شمي عطورات ريحاني وجعلي إلى فوق الأمتاني والجسم ذي أسمر اللونة نقش كفوفه في الحنة والجسم ذي أبيض اللونة نقش كفوفه في الحنة شفايفي حمري وردية وحاجبي سهمي حربية والأنف سيف من يسايفنا نقش كفوفه في الحنة عنقي منصة صاروخية وصدري على قيد ذرية بقصف من الحب يمنانا نقش كفوفه في الحنة خصري ملولو كما الخاتم والرق عسل هو في المبسم لو تطعم ساعات المجنى نقش كفوفه في الحنة والطول ذي متره وسبعين والعرض محتاج له تسمين والثقل 60 في الوزن نقش كفوفه في الحنة آخر موديل مثل ما العطبة صالون حلوة أبو دبة طبلوني أصفار يوصفنا نقش كفوفه في الحنة من شافني قال هو مسحور وقال صح من بنات الحور قلنا بشر جاي حلفنا نقش كفوفه في الحنة فقلت الله يسهلك ويجيب لك كذب نفسك ويوصلك مثلي وصلنا نقش كفوفه في الحنة مكفي انا بحقي الحاصل هذه النهاية والفاصل السين حربه يأنسنا نقش كفوفه في الحنة قالت زيد ثالث الافاق وعلمك في الهوى والذق وعهدك وانت عهدنا نقش كفوفه في الحنة
فقلت لو عادنا مجهول ولا أكون بالولد مسؤول، لكنه الوقت قيدنا نقش كفوفه في الحنة. قالت أني بدعمك بالمال واريحك من الأشغال، وأي شي قولي وامرنا نقش كفوفه في الحنة. فقلت رزقي من الخالق ذي مكتفي بي وهو رازق، من ذي عطيك وعيعطينا نقش كفوفه في الحنة. نصيحتي بيني وبينك ادعي على ربنا يعينك، وتكون صدقه تعرفنا نقش كفوفه في الحنة. بذي معي بعدهن قانع ولا بحد غيرهن طامع، من غيرهن ذي يحكمنا نقش كفوفه في الحنة. قصيدة بعنوان ناقش كفوفه في الحنة، من كلمات وأداء الشاعر أبو هاشم هشام المدار.